السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة، وكذلك الإخوة الذين هم صدد لديهم هجرة إلى الولايات المتحدة. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للقرارات المختلفة التي سوف يتم المصادقة عليها من طرف الرئيس الجديد ترامب، والتي تختلف سياستها، سواء المتعلقة بالقطاع الحكومي الذي يشمل التوظيف والعمل، وكذلك القرارات المتعلقة بالهجرة، وكذلك القرارات المتعلقة بالطاقة، وكذلك قرارات متعلقة بما هو مستجد عن الأمن داخل البلاد وخارج البلاد، وكذلك قرارات متعلقة ببعض السياسات الخارجية والداخلية بالبلاد، والمتعلقة بسياسة الرئيس السابق بايدن. كل هذه القرارات التنفيذية هي مسربة، وسوف يتم تنفيذها على أرض الواقع، والمصادقة عليها سوف تتم من طرف الرئيس الجديد للولايات المتحدة دونالد ترامب. وأكيد سوف تتضح جميع معالم هذه القرارات التنفيذية على أرض الواقع، لأنه ترامب عازم على تدبير شؤون البلاد بحزم وضبط للأوراق التي سبق أنها كانت مبعثرة أو غير مضبوطة سابقا لدى الرئيس السابق للولايات المتحدة جو بايدن، المنتهية ولايته لحكم الولايات المتحدة الأمريكية. وكل القرارات التي سوف نقوم بتبيانها وسردها عليكم في البرنامج هي تدخل في شأن التغييرات المختلفة التي يريد ترامب تنفيذها، وأكيد الرئيس له كامل الصلاحية للاشتغال على هذه القرارات المخطط لها سابقا من طرفه، وقد جاء الوقت المناسب لتنفيذها على أرض الواقع. رغم أنه الرئيس ترامب سيصادق على هذه القرارات، فأكيد كل ما هو مطروح ومصادق عليه من قرارات سيتم العمل عليه في الوقت والحين بثبات، بدون أنه سوف نجد من يعارض قرارات الرئيس ترامب، لأنه كما وضحنا له كامل الصلاحية في تنفيذ القرارات المرسومة سابقا كخطط مدروسة، ولن يتبقى إلا المصادقة عليها من طرف الرئيس على كل القرارات التنفيذية لتبدأ صلاحية الاشتغال عليها بنظام محكم على مختلف الأصعدة. وهذا سوف يتبين لكم في الأشهر المقبلة والسنوات المقبلة. وإذا أردنا أن نحلل سياسة ترامب الجديدة نجد بأنها بناءة ومهمة في بعض القرارات، وهناك بعض القرارات هي متشددة في بعض نقاطها، ونؤكد على مقدم اللجوء إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وهناك قرارات أخرى متعلقة بالهجرة سوف أتطرق لها في مناسبة قادمة عبر القناة أخصصها لكل ما هو يطرح عن الهجرة الشرعية والغير الشرعية. وأكيد سبق لأنني قمت بتنزيل برنامج أمس عبر القناة عن سياسة ترامب الجديدة والتي تعنى بالهجرة. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذا البرنامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، وأعدكم بأنني سوف أسلط الضوء على النقاط الأخرى المتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، والتي تطرح فيها تساؤلات مختلفة من طرف المهاجرين سواء القدماء والجدد، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وأما عن ما يتعلق بالقرارات المهمة المتعلقة بتطبيق الأمن بصرامة وبقبضة من حديد من طرف السلطات الأمريكية أي داخل الولايات المتحدة للمخالفين لقانون الهجرة، فنحن مع هذا القرار لتنظيف الولايات المتحدة من كل ما هو خارق لقانون الحياة والنظام بالولايات المتحدة الأمريكية. أما القرارات الأخرى المتعلقة بنظام العمل والوظيفة فهذا كذلك قرار محترم لكي نجد من يستحق في المكان المناسب، أي صاحب الكفاءة هو الذي يستحق مكانه المناسب، ليس من هب ودب يتم وضعه في مكان لا يستحقه للوظيفة أو المجال والعمل الذي هو بالطبع منوط للذين لهم الكفاءة فقط. كذلك نحن مع القرار المتعلق بمحاسبة كل ما هو ضالع في الكذب والاختلال العام للانتخابات الرئاسية السابقة
ونحن مع هذا القرار، ونؤكد على الانتخابات الرئاسية التي فاز بها الرئيس جو بايدن. إذن كل هذه القرارات جميعها هي مقبولة، إلا البعض منها والمتعلق بالهجرة هو غير مقبول من جهة لأنه لا يخدم المهاجرين الذين يريدون طلب اللجوء إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وهناك قرارات أخرى في الطريق سوف أقوم بتوضيحها لكم قريبا عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونبدأ على بركة الله بتقديم لكم وسرد جميع القرارات التنفيذية التي سوف يصادق عليها الرئيس الجديد دونالد ترامب. أولا، إعلان حالة الطوارئ الوطنية على الصعيد الوطني الأمريكي. كذلك هناك قرار ثاني والمتعلق بتأمين الحدود الجنوبية الأمريكية، وهذا سوف نجده منسق ما بين وزارة الأمن القومي الأمريكي، هذا فيه تعاون بالطبع مع الجيش الأمريكي، هذا لضبط الحدود ووضع كذلك فاصل ما بين الحدود الأمريكية مع المكسيك. كذلك هناك قرار آخر وهو إعطاء الأولوية للقضاء على كل ما هو مجرم يتطاول على القانون داخل الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على العصابات التي هي تعد إجرامية متواجدة بالطبع بالولايات المتحدة الأمريكية على اختلاف جنسياتها، سواء من أمريكا الجنوبية أو من أمريكا اللاتينية أو من جنسيات أخرى. كذلك هناك قرار آخر وهو ضروري ومؤكد: جميع كل من هم سوف تجد الولايات المتحدة الأمريكية بأنهم يهددون نظام الأمن القومي بالبلد، وهنا سوف تشمل هذا التصنيف المنظمات الإرهابية والعصابات الإجرامية كيفما كانت. هذا كذلك من بين القرارات التي سوف تنفذ ويصادق عليها طرف الرئيس ترامب. كذلك قرار آخر وهو إعادة سياسة البقاء في المكسيك للذين يريدون طلب اللجوء إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هنا كل من يريد طلب اللجوء إلى أمريكا يجب أن يطلب اللجوء داخل المكسيك، ليس بالحدود أو داخل الولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك قرار آخر والمتعلق بوقف عملية إلقاء القبض مثلا على كل من هو خارق للقانون داخل الولايات المتحدة، وإطلاق السراح داخل الولايات المتحدة. وأكيد هنا نؤكد على الذين يلقى عليهم القبض، ممكن أننا سوف نجد بأن الذي ألقي عليه القبض هو مظلوم، أو مثلا إطلاق سراح شخص لازم أنه يحاكم ولكن يطلق سراحه. إذن هنا قرار ترامب في هذه النقطة وهو تنفيذ الحكم القانوني على الذي يستحق السجن وإطلاق السراح للذي لا يستحق السجن. ذلك هناك نقطة مهمة كقرار سوف يتم المصادقة عليه، وهي إعطاء كل التعليمات للجيش الأمريكي لكي تبنى مناطق جديدة عازلة بين الحدود المكسيكية الأمريكية، لأن الرئيس ترامب يعلم جيدا بأن الحدود المكسيكية الأمريكية هي التي تدخل العديد من المهاجرين الغير الشرعيين إلى الولايات المتحدة بصفة غير قانونية. هناك قرار آخر ممكن أن يصادق عليه والذي يتعلق بجميع القطاعات الحكومية، وهنا نؤكد بالتوظيف والعمل. من يستحق هذا العمل فسوف نشغله في هذا العمل، من لا يستحق هذا العمل فلا يمكننا أن نشغله في هذا العمل. هذا فيه إعادة نظر بالطبع وسوف ينفذ على أرض الواقع. أكيد بأن هذا القرار أي قرار التوظيف سوف نعتمد فيه فقط على الكفاءات. الذي ليس لديه كفاءة فلا يمكنه أن يشتغل في عمل لا يستحقه. هناك قرار ممكن أنه ينفذ وهو الخروج من اتفاقيات باريس للمناخ. وهناك كذلك قرار آخر متعلق بسياسة الرئيس السابق بايدن سوف يتم تعليقها
من طرف الرئيس دونالد ترامب. كذلك قرار آخر وهو تجميد التوظيف في القطاعات الحكومية الأمريكية. كذلك قرار متعلق بالكذب الذي سقط فيه بعض مسؤولون بالولايات المتحدة الأمريكية، وسوف نحسبهم ب 51 مسؤول، وهذا سوف يحقق فيه من جديد. والتحقيقات هي متعلقة كما أكدنا بالانتخابات الرئاسية السابقة التي فاز بها الرئيس السابق بايدن. وبالطبع هؤلاء المسؤولون، أي 51 مسؤول بالولايات المتحدة الأمريكية، سوف ترفع عنهم الحصانة من طرف الرئيس دونالد ترامب، أنهم ضالعون في الكذب إلى غير ذلك من الأشياء الغير المقبولة والغير القانونية التي جعلت من الرئيس بايدن يفوز بالانتخابات الرئاسية السابقة. هناك قرار أخير ومهم، وهو مطالبة موظفو القطاع الحكومي للعودة إلى مكاتبهم، بالطبع للعمل في موقع عملهم، ليس أنهم يعملوا من بعيد، أي بأماكن سكنهم أو بمقر سكنهم. بالطبع نحن مع هذا القرار، وهو قرار محترم من طرف الرئيس دونالد ترامب. إذن جميع القرارات التي وضحناها لكم هي بالطبع مسربة، وبالطبع ممكن أنها سوف يصادق عليها طرف الرئيس دونالد ترامب. وأتمنى أن تكون جميع النقاط واضحة، وأتمنى لجميع الإخوة والأخوات الذين هم بالولايات المتحدة الأمريكية إقامة محترمة مطمئنة، وأتمنى لكل من هم يريدون الهجرة إلى الولايات المتحدة مسار موفق. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.